إذا السلام عليكم ورحمة الله إخوتي الطلبة، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الخاص بطلبة S2. إذا آخر درس في إلكتروستاتيك، دونك آخر درس، آخر شابتر في إلكتروستاتيك S2 SMP SMC SM. دونك في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو les conducteurs et énergie électrostatique. Donc إخوتي الطلبة، كما تعلمون بأن في هذه الفترات يعني قررت وزارة التربية والتعليم بتعليق الدراسة إلى يوم لاحق بسبب جائحة فيروس كورونا. وأعيد وأكرر إخوتي الطلبة بضرورة الالتزام بتعاليم وزارة الصحة واتخاذ كل الحيطة والحذر من أجل القضاء نهائيا على هذا الفيروس الفتاك. لذلك كما قلت لكم ووعدتكم بأنني سأواصل تقديم دروسي لإخوتي الطلبة والتلاميذ في البكالوريا من أجل كما قلت هدف واحد، وهو النجاح والتفوق إن شاء الله. ان شاء الله على بركه الله نبدا. دونك غنشوفوا لو بلون، دونك لو بلون ديال هذا الشابيتر، شابيتر 5 على ما اظن. دونك الشابيتر الاولى غنشوفوا لي بروبريتي دو كونديكتور اون اكيليبر، غنشوفوا كذلك في الشابيتر الثانيه لي تيوريم دو كولوم، وغنشوفوا الشابيتر 3 لانفلونس توتال، وغنشوفوا les condensateurs. Chapitre 4 et chapitre 5 غنشوفوا l'énergie électrostatique d'un condensateur. دونك اول حاجه غنشوفوا لا ديفينيسيون ديال لي كوندكتور. لي كوندكتور بالعربيه هما الموصلات. دونك شنو هما الموصلات؟ دونك un corps dans lequel il existe des charges électriques qui sont susceptibles de se déplacer librement. بحال الميطوب بحال اليوم، يعني بالعربيه يعني الموصلات هما هذوك الاجسام اللي كيسمحوا لنا بنقل الشحنات الكهربائيه، كينتقلوا يعني كيدوز فيهم الشحنات لي شارج، كيدوز فيهم لي شارج بحال في لي ميطوب فهمتي، بحال لي زيون. دونك لي بروبريتي، شنو هما البروبريتي ديال لي كوندكتور اون ايكيليبر؟ دونك اخي الطالب خصك تعرف هاد لي بروبريتي لانهم غالبا كتعطوا في لي زيكزامان. كيقول لك كي سون لي بروبريتي دو كوندكتور، رابيلي يقول لك رابيلي لي بروبريتي دو كوندكتور اون اكيليبر. دونك لا بروميير propriété c'est le charge électrique, le champ électrique est nul en tout point d'un conducteur en équilibre، يعني E est égal à 0. La deuxième propriété, la densité volumique ρ des charges est nulle en tout point intérieur ni conducteur، يعني ρ يعني est égal à 0 la densité volumique. Ou la troisième propriété, il y a le potentiel est constante V face d'un conducteur en équilibre. Donc le potentiel est constant. Le théorème de Coulomb. Donc اش كتقول لنا هذا التيوريم دو كولوم؟ مثلا عندنا واحد لو شون اي عندي سيفونا او ام، دونك عندنا غو هادو هما لي بروبريتي دو كوندكتور، في كونستانت، او ايكال 0، غو ايكال 0. Donc l'intensité du champ électrostatique au voisinage d'un conducteur en équilibre dans le vide est sigma sur epsilon 0. وهذا sigma هي la densité surfacique. On écrit E est égal à sigma sur epsilon 0. La pression électrostatique, car la pression P est égale à df sur ds est égal à sigma au carré sur 2 epsilon 0. هذه كتسمى la pression électrostatique. 3 l'influence totale. امتى كنقولوا لانفلونس توتال؟ عندنا مثلا واحد الكونيكتور مثلا A او C. دونك في هذه الحاله لا ديفينيسيون نشوفوا لانفلونس توتال
On dit qu'il y a influence totale chaque fois que le corps influencé entoure complètement le corps qui a l'influence. مثلا هذا واحد لو كور A نسميو ليه دونك هذا مع السي كيتسمى كيديروا واحد الانفلونس، كاين بيناتهم انفلونس. يعني امتى يكون انفلونس؟ الا عندنا هذا موان وعندنا بلس، يعني كيكون واحد التجاذب بيناتهم في العربيه. دونك سوا سي ان كوندكتور كرو يعني خاوي هنا initialement neutre et a un conducteur portant la charge QA en place A dans C. دونك هذا شدينا، دونك شدينا هاد A وضعناه في C. Donc à l'équilibre, donc A a la charge positive à l'extérieur. Donc à l'équilibre, la face externe de C porte la charge moins Q. Donc تكون عندك هنا externe، هنا تكون moins علاش؟ باش يكون عندنا l'influence. Et la face donc هذه la face interne. Donc la face interne. Je m'excuse. C'est-à-dire la face interne. Donc la face interne de C porte une charge moins QA. Donc pardon, arrêtez طالب هنا la face interne, ce n'est pas externe. C'est-à-dire la face interne. لاحظوا جيدا. La face interne de C, elle porte la charge moins. Et la face externe de C porte une charge plus. لاحظوا جيدا فين هي السي؟ هي هذه. دوك لا فاس انتيغ ديال سي il porte موان. علاش؟ باش يكون عندنا انفلونس. عندنا ا بورت لا شارج ا à l'extérieur، donc à l'intérieur de C غيكون موان باش يكون عندنا الانفلونس. ومتى كيكون عندنا الانفلونس اللي عندنا دو شارج دو سونس اوبوزي، عندهم دو شارج عندهم اشاره متعاكسه. دونك هذا عنده بلس اوتوماتيكمون غيكون عندك موان هنا. دونك لا فاس اكستيرن دو سي غيكون plus que A, c'est ça, plus que A. Et interne, donc là, on a interne. La face interne, ce n'est pas externe. Si C contenait la charge que C à l'état initial, maintenant, l'état initial, plus هنا في l'état initial. Donc la face externe de C porte la charge QA plus que C. Donc لاحظ مثلا عندنا هنايا هنايا واحد لا شارج نسمو لها كيو سي، ما عرفناش واش موان ولا بلس. كيو سي هذه كيو ا هذه كيو سي، المهم ما عرفناش واش هذه بلس ولا موان. هذه كيو ا لا شارج اكستيرن دو ا، لا شارج انترن دو سي هي كيو سي. دونك اشنا هي لا شارج اكستيرن دو سي؟ اشنا هي لا شارج اكستيرن دو سي؟ تكون كيو ا زائد كيو سي. Si l'on relie C au sol، يعني إلا شدينا هذا وربطناه بالمربط الأرضي، هذاك سي ربطناه بالمربط الأرضي اللي بالفرنسية أو سول، غولي أو سول. لو سول هو مربط أرضي. دونك دونك في الحالة لا شارج إكستيرن، دونك في الحالة لا فاس انترن دو سي بورت اون شارج نول. دونك لا فاس انترن غتكون عندك لا شارج نول. كوندونساتور رابعا، دونك بالعربية شنو هما لي كوندونساتور؟ هما المكثفة. دونك نشوفو التعريف ديال المكثفة. كوندونساتور est tout système de deux conducteurs en influence électrostatique et constitué de deux armatures. يعني المكثفة بالعربية هي واحد الكوندكتور، واحد موصل أمي كيتكون من لابوسين، كيتسموا لابوسين. هما هادوك اللابوسين بالفرنسي كيتسموا لي زارماتور، دو زارماتور هما لابوسين. لا كاباسيتي دو كوندونساتور، دونك لا كاباسيتي دو كوندونساتور سي كتساوي كيو ا على في ا ناقص في بي. دونك لا شارج على لا ديفيرونس دو بوتونسييل. دونك في ا ناقص في بي هي لا ديفيرونس دو بوتونسييل، الفرق ديال الجهد بين لا ارماتور ا و بي، فرق الجهد بين لابوسين بالعربية A و B. إكزومبل لا كاباسيتي، يعني لا كاباسيتي بالعربية هي سعة المكثفة، كاباسيتي كوندونساتور.
دونك مثلا لا كاباسيتي دو كوندنساتور بلون يعني سرعة المكثفة المساوي بالعربية معروفة هي سي كتساوي اي بسيلون زيرو اس على او هو ليبيسور هو السمك. وغنشوفو شي تمرين ان شاء الله على كيفاش نحسبو لا كاباسيتي ديال كوندنساتور بلون في التمارين في الفيديوهات الجايين ان شاء الله. غروبمون دو كوندنساتور هذا هو شتي هادو هما لابوسين شتي هذا الترميز ديال لو كوندنساتور الرمز ديالو لو سامبول سا لو سامبول دو كوندنساتور هادو كيتسموا دو زارماتور لابوسين اون سيري. دونك الا عندنا اون سيري مثلا عندنا اون سيري على التوالي الا عندنا بزاف ديال لي كوندنساتور على التوالي وبغينا نحسبوا هذيك لا كاباسيتي ايكيفالونس يعني لا كاباسيتي يعني السعة المكثفة المكافئة بالعربية كنديروا لا الصوم واحد على سي ايكيفالون كتساوي لا الصوم ديال واحد على سي اي مثلا واحد على سي واحد زائد واحد على سي جوج زائد واحد على سي ثلاثة إلى آخره. إلا عندنا اون باراليل يعني على التوازي إلا عندنا بزاف ديال المكثفات على التوازي وبغينا نحسبوا هذيك السعة المكثفة المكافئة لا كاباسيتي ايكيفالونس كنديروا سي ايكيفالون كتساوي لا الصوم ديال سي اي. خامسا لينيرجي الكتروستاتيك كنرجعو بالدبل في دان كوندنساتور. غادي نشوفو التعريف ديالها. دونك il travaille qu'il faut fournir donc l'énergie électrostatique d'un condensateur c'est le travail qu'il faut fournir pour amener de façon quasi statique de particules chargées placées dans un champ électrostatique de l'infini. Donc, 1. L'énergie d'une charge ponctuelle placée dans un champ E. Donc, l'énergie, maintenant, entre A et B, ponctuelle. Les ponctuelles, يعني une charge ponctuelle. واحد la charge عندنا. Donc, la charge, donc l'énergie électrostatique ديال واحد la charge ديال l'énergie électrostatique ديال واحد la charge كتساوي Q entre parenthèses la différence de potentiel فرق جوج ديال VA ناقص VB كتساوي Q مضروبة في V en général Q fois V. Donc, l'énergie électrostatique ديال واحد لا charge ponctuelle هي Q fois V. 2. Énergie du système du condensateur chargé en équilibre électrostatique. Donc l'énergie il a واحد conducteur énergie d'un seul conducteur يعني كيفاش كنحسبوا l'énergie électrostatique. donc W كتساوي 1 على 2 Q au carré على C. هذه مهمة أخي الطالب مهمة جدا. كيقول لك كي كالكولي لينيرجي الكتروستاتيك مثلا ديال واحد لا كوندنساتور هادو كتطبق هاد العلاقة 1 على 2 كي او كاري على سي. هادي مهمة هادي بزاف كنستعملوها في التمارين. انرجي دان سيستيم دو ان كوندكتور إلا عندنا بزاف ديال لي كوندكتور دونك كنطبق هاد العلاقة دو في تيكال 1 سور دو لا سوم اي كيو اي مضروبة في في اي بحيث كيو اي الشارج في اي بوتونسييل لا دونسيتي دينيرجي دي دبليو في على دي طو est égal à epsilon 0 E au carré champ sur 2. Donc il a pris W donc est égal à 3 intégrales. Il a continu donc il a pris W qui est 3 intégrales epsilon 0 E au carré sur 2. نضربها في ديد طو هذه. دونك اخي الطالب هذه لا ريزومي ديال هذا الكور. المهم دونك لامبورطون ديال هذا الشابتر. دونك اللي بغيتي اللي مهم تشدوه وتكابتيه اخي الطالب هما هاد العلاقات. دونك لا كاباسيتي دو كوندنساتور هي كيو ا على في ا ناقص في بي. اون سيري لا كاباسيتي ايكيفالونس كنحسبوها بهذه الطريقه 1 على سي ايكيفالون كتيجي لا سوماسيون 1 على سي اي. En parallèle, la capacité équivalente est égale à la sommation CI. Donc l'énergie d'un condensateur, c'est مهمة في هذا الشابتر. W, quand je dis W, est égal à Q au carré à la 2C. Et les propriétés du conducteur en équilibre تاهما مهمين. Voilà, c'est la fin de ce chapitre. Donc آخر chapitre كما قلت لكم chapitre 5 ديال les conducteurs et l'énergie de condensateur électrostatique. Merci de votre attention et bon courage.